رح تتربى؟ ليش غدرت فيني؟ ليش لحتى تروح تشوف منك من ورا ظهري؟ ليش؟ ما غدرت. لحظة وليد، لحظة. ما غدرت فيك. لك شو؟ أنا كنت غرقان بالغلط وصحيت على حالي. ما بقي لي حدا غيرك، ما بدي أخسرك، لهيك كان بدي أسبقك وبيض لك وشك. بشو بدك تسبقني؟ كان بدي ورجيك إنه مناع غريمي كمان، لهيك كذبت عليك ورحت لعنده وغفلته وطعنته، بس السكين فاتت بنص بطنه. الشباب اللي عنده لحقوه واسعفوه. شو أعمل؟ عبد الله لازم تصدقني، حاجة تشك فيني.